السلام عليكم. الاتصال والاشتقاق هما واحد جوج مفاهيم ديما غاديين مع بعضياتهم بحال البصاره والزيت البلديه. قبل ما نبداو الفيديو بغيت نفكركم بخوتنا اللي في فلسطين واللي في السودان واللي في بلايص اخرين من العالم واللي تيعانيوا الليل والنهار. فاقل ما دير هو انك تتابع الاخبار ديالهم، تنوض تصلي وتدعي لهم، تقاطع المنتجات ديال الشركات والدول اللي تتساند هذوك اللي تيقتلوا في خوتنا وتدعموا الصهيونيه، وايضا تقاطع الحفلات الموسيقيه الماجنه اللي ما يصلحش تحضر ليها وانت عارف عندك واحد خوك ولا اختك تتعاني في واحد البلاصه في العالم. بسم الله وعلى بركه الله تعالى. الا قدرتي ترسم داله كامله بلا ما تهز يديك على الورقه، يعني ما كاين لا خويه ولا ثقبه ولا تنقيصه في هذه الداله، ففي هذه الحاله تقدر تقول ان الداله متصله في كاع البلايص او في كاع النقاط. ولكن شنو الفرق بين هاد جوج دوال؟ شوف الداله اللي في الجنب اليسار، فبالاضافه الى انها متصله في كاع البلايص فالداله ما فيها حتى شي تقمقيمه، يعني ناعمه سموث. واي داله دايره بحال هكا تيتقال عليها انها قابله للاشتقاق في كاع البلايص او في كاع النقاط. اما الداله اللي في الجنب اليمين كاين في اصل المعلم واحد النقطه فين الداله مقمقمه، وكيف قلنا في الفيديوهات اللي قبل ما يمكنش ترسم المماس فوق شي تقمقيمه، ضروري ما تكون الداله ناعمه باش تقدر ترسم المماس، وبالتالي تنقولوا ان الداله غير قابله للاشتقاق في كاع البلايص او في كاع النقاط. دابا باش نرسموا العلاقه ما بين الاتصال والاشتقاق غنخرجوا بواحد جوج قواعد. القاعده الاولى تتقول لك انه اي داله قابله للاشتقاق في كاع البلايص فهي متصله في كاع البلايص، او باختصار اي داله قابله للاشتقاق فهي متصله. ولكن العكس ماشي صحيح، فماشي اي داله متصله يعني انها قابله للاشتقاق. واوضح مثال هو داله القيمه المطلقه اللي في الجنب اليمين، حيث انها متصله في النقطه زيرو ولكنها غير قابله للاشتقاق في النقطه زيرو. وحتى هادشي دوينا عليه في واحد الحلقه قبل. غير هو عدم قابليه الاشتقاق في واحد النقطه لا يعني ان الداله ما تتقبلش الاشتقاق في نقاط اخرين. فمثلا داله القيمه المطلقه النيت لا تقبل الاشتقاق في زيرو، ولكنها تقبل الاشتقاق في كاع البلايص الاخرين ما عدا زيرو، سواء على اليسار او على اليمين. وهذا غيخلينا نطرح واحد السؤال: واش كاينه شي داله متصله في كاع النقاط ولكنها لا تقبل الاشتقاق ابدا في حتى شي نقطه من النقاط؟ يعني انها ماشي ناعمه ابدا، بمعنى عامره تقمقيمات، وما بين كل تقمقيمه وتقمقيمه كاينه تقمقيمه اخرى. تخيل انها كاينه داله فايرشتراس تجاوبنا على هذا السؤال، فهي متصله في كاع البلايص، بمعنى تقدر ترسمها بلا ما تهز يدك على الورقه، ولكنها مقمقمه في كاع البلايص. فكل ما زوميتي كثر كل ما بانوا لك تقمقيمات اكثر الى الما لا نهايه وما بعدها. والا وريتك كيفاش تكتب الصيغه ديال هذه الداله غيهرب ليك، ما تسديش على الصيغه ديالها. ولكن الفكره هي انها الداله تتكون من مجموعه ديال الموجات الجيبيه اللي تنعبروا عليها بالقوس واللي تلعبوا بهم عن طريق المعاملات او بي كيف ما بغينا، والنتيجه هي هاد الداله الغريبه واللي تتفيبريغ بوحدها. الرساله الاساسيه لهذا الفيديو هو انك خصك دير في بالك انه لمجرد ان الداله متصله لا يعني انها قابله للاشتقاق. ديما خصك تتاكد من الاشتقاق ديالها، ولكن الا قالوا لك من الاول ان الداله قابله للاشتقاق فانت اوتوماتيكمون خصك تأكد انها متصله وما تبقاش تحمق راسك. ما عليناش، معظم الدوال اللي غتلقاها في الرحله ديالك في الرياضيات تتكون مقاده. الدوال بحال الدوال الحدوديه والاسيه والمثلثيه هي دوال متصله وقابله للاشتقاق في كاع البلايص تقريبا، الا شي وحدين اللي فيهم البسالات بحال طونجون اكس في المضاعفات الفرضيه ديال بي على جوج. هذا ما كان، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.